هشام، عندك الصوت مقود، تقمو. ميهوب. Oui، عندك الصوت. Ça va، تسمع فيا؟ Oui، عندك الازعاج، عندك الحس بزاف. ايه، راني في la clinique. اسمع، ربي يرحم لك يماك مسكينه، يماك مسلمه، على بالي بلي مسلمه. اه، يعطيك الصحة. ربي يرحمها عليك ان شاء الله، تدخل من الجنة ان شاء الله. آمين. وانا يا ثاني. Parce que على بالي بلي يماك مسلمة مسكينه، ربي يرحمها ان شاء الله. امين ان شاء الله. Ça va ميهوب؟ اه، يعني ولكن ندخل الاخرى لا. ميهوب، جيت نسول عليك ونروح، انا ما عنديش باش نهضر parce que الحمام ولا وراك؟ جيت نسلم عليك ونروح ميهوب. الحمام ولا وراك؟ لا، ماشي نسمع فيك ميهوب. وراك وراك. راني في la dialyse ميهوب، راني في la dialyse، l'hôpital. واش راك دير على كيف؟ راني نصفي الدم، ما عنديش الكلوه تاعي، حبسوا لي، تبلوكاو. آه، الله يجيب الشفاء اخويا، الله يجيب الشفاء. ان شاء الله، ان شاء الله ميهوب، ميرسي ميهوب. يعطيك الصحة، يجيب الشفاء اخويا حبيبي. معليش بشوي. يا ربك، شفتوا الجزائر، ومن بعد يجي يقول لك انت خويا تشوفوا يعني السبيطار في الجزائر c'est incroyable. عباك كنت تدخل هنا السبيطار ممنوع ترفع الصوت تاعك، تهضر غير بشوية هكا باش ما يكونش ازعاج الناس. لا بالشفاء عليك يا هشام خويا، اخويا الى السبيطار في الجزائر الا كنت صحيح تمرض. عباك ما كاش حاجة هكا، لا خمسة ولا 10 كاع يهضروا، والو الثقافة والو. استغفر الله اخويا. المهم ان شاء الله ربي يشفيه اخويا، هذا ما كان. بالشفاء عليك حبيبي. Il est gentil هشام، انا je l'aime bien malgré. كيف وين la photo هذه؟ هذه في ما كنتش تعرفوش هذا المكان هذا المقدس هذا في الحرم يا اخي. دين شيخ ناقصة عقل. Oui، لا، je pense، مانيش عارفه، لازم لي نتاكد من الفيديو. Je pense هذاك الفيديو مدرح. كيف حالكم يا؟ شفتوا الفيديو الصباح كي يحاوزوني ولا ما شفتوش؟ آه خويا، الاسلام واعر، الاسلام واعر. شكون هذا la Suisse؟ نطلعوا هذا la Suisse نقصروا معاه شوية parce que عندي بزاف. Ah, Mihoub, السلام عليكم. Bonjour monsieur. Ça va, Mihoub, tu vas bien? Bien mon ami, et toi? Ah, tu me fais rire avec ta voix, voilà. T'es vraiment مقود, voilà. Ça va, Mihoub? Oui, très bien, et toi? والله الحمد لله نشكره والله، واش راك؟ Pourquoi Ah, tu me fais rire. T'aimes bien تمسخر مع الناس، non? Il faut dire الحمد à la Suisse, pas الحمد. Ah, t'es مقود والله. Oh, mon ami, il faut dire الحمد à la Suisse. Ah, tu sais, moi je te suis pas, moi je te suis pas personnellement, tu me connais, tu vois. Moi, je suis un musulman sunnite, mais tu me fais rire des fois, là. T'es مقود. Ah, ouais. Vraiment comique, voilà. Je t'aime bien, mais c'est pas pour autant que je t'aime pas, tu vois. Je t'aime bien quand même, tu vois, mais t'es un مقود. إن شاء الله، إن شاء الله. Ça va, sinon, Mioum? Eh, Mioum, j'avais une question, Mioum. Voilà, j'ai une question importante, voilà. Tu peux me répondre? Oui. Alors, imaginons, hein, راك غلط في toute la ligne. Imaginons, هذه tu sais pas, هذه الدنيا, tu sais très bien, tu vois, Mioum. Imaginons, راك غلط في toute la ligne. واش راح تقول لمولاك؟ C'est juste une question qui me travaillait, tu vois. إن شاء الله. إيه ما Attends, après, attention, Mioud. Attends, attention, Mioud. Même moi, je peux être غلط. Hein. C'est-à-dire toi ولا moi. Un des deux. انا الى راني غلط. الله أعلم. Est-ce que tu veux راك حاب جواب صريح ولا حاب لي؟ Ouais, vraiment un truc honnête. De homme à homme. De homme à homme. Tu vois, راجل براجل et dans le respect. Bon, supposons كلامك صحيح، je vais te répondre avec respect. بارك الله فيك. Merci حبيبي. Merci. Supposons الله نتاعك c'est vrai que الله existe، الله de l'islam, et quand je rentre مانيش عارف انا في القبر، alors demander, alors غادي نقول له ربي انا نعفس عليك، je veux pas être dans ton paradis. D'accord. Voilà, parce que je suis convaincu بهاد les textes اللي كاينين، je veux pas être dans cette paradis de ce Allah là qui a autorisé un mec de frapper sa femme, qui a autorisé le mariage des petites filles, qui a autorisé les esclaves, qui a autorisé tout ça. Cette merde qui était la raison pour cette merde dans la terre. Ou bien dans cette vie-là. Alors je vais refuser. Même s'il me donne les clés de جنة, je vais lui dire non, je veux pas être au جنة. والله. Je veux pas être au Non, mais جنة. voilà, tu réponds, non, mais t'as répondu honnêtement, non, mais après, j'accepte tes dires, hein, y a pas de problème, hein. Oui, Voilà, mais c'est tout, t'as répondu de homme à homme, voilà, هذا ما كان, tu vois. Et voilà, après c'est ton choix, hein, mais oh, ben, c'est très bien, hein, tu vois. Voilà, je voulais te respecter parce que moi je suis convaincu que ce Allah-là, moi, je connais très très bien les textes, mon ami. Je connais le Coran, je connais les hadiths authentiques et je vois qu'il n'y aura pas, c'est pas logique. Non, parce que moi, ça me travaillait. Je dis, imagine, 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 il se trompe, Miro. Comment il va faire demain, tu vois? Et peut-être que moi aussi, je peux me tromper, attention, hein. Oui, mais moi je t'ai Attention. répondu, je t'ai répondu. Attention. Moi, Voilà. Voilà, je t'ai répondu. Je t'ai même si tu as raison, je vais pas accepter le جنة de. لا هضر بالعربية ميهوب, je comprends, y a pas de problème. Socrates, pourquoi tu es là comme un chien؟ سقراطس علاك هنا كي الجرو من ما تحبش les compétences معليش ferme ton mic. اسمح لي اسمح لي. Il faut aller dans les lives تاع les compétents ما تجيش عندي علاك عندي كي الجرو هنا سقراطس. Pourquoi tu es là comme un جرو صغير مسمي روحك سقراطس والاخرى نتاعك compétent يا دين ربي compétent يعني تخجل متخبي بسقراطس و moi je sais pas وكلش واش تكذب باش تدافع على الدين تاعك يعني c'est incroyable parce que ما عندكش كوريان صغير t'es un Quand je t'ai posé, t'as vu, moi, quand je t'ai posé la question, bon, bah voilà, il y a des gens qui t'ont dit bonne réponse, il y a des gens, voilà. Voilà, tu vois ce que je veux dire, c'est un échange. Oui, Un bien échange sûr. intellectuel, Et moi, voilà. comme tu connais, moi, j'ai jamais obligé quelqu'un de quitter l'islam. Ou bien de lui dire que moi, j'ai raison. Moi j'aime bien, moi j'ai beaucoup des amis, même la famille des musulmans. Je les respecte. Oui, non, oui, ça, oui, voilà, t'es juste en désaccord sur quelques versets, enfin pas les versets, peut-être sur les hadiths. Après, les hadiths, mais oh, c'est des hommes qui les ont écrits, tu comprends? Est-ce que tu penses pas que ces hommes-là se sont Non, moi je parle trompés pas à de un moment hadith. donné? Moi, je parle pas de hadith, mon ami. Il faut pas jouer avec mes mots. Je parle de Coran, verset coranique. Tout le temps, je donne des versets coraniques. Et toi, tu penses que chaque musulman dans le monde, il est en train de frapper sa femme? Ouais, mais maintenant, tu parles d'un autre truc là. Moi, je Non, parle mais jamais, moi, je parle jamais des musulmans. Jamais, jamais. D'accord. Parce que tu Non, m'as voilà, entendu c'était juste parler une des question. musulmans, mais je parle pas des individus, je parle de Allah. Comment Non, Allah, non, comment Allah autorise quelque chose comme ça. C'est tout. هذه c'est facile, mon ami, la Suisse. D'accord, ok. D'accord. Ce qu'elle raconte, elle, la Suisse, depuis la honte de. Ça fait J'ai longtemps changé que tu, quoi? ça fait longtemps que tu vis en Suisse? Ah, tu es né là-bas? Ouais, à Genève, ouais. À Genève? Ouais, à Genève. Moi, j'ai habité à Genève, à Lausanne. Ah, t'étais à Lausanne, toi. Moi, je reste au quartier Champel. Je sais pas si tu vois, à Genève, c'est où? Oui, moi j'étais à Lausanne, mais je faisais la prière là au centre culturel islamique. Ah, au Grand Saconnex, au Grand Voilà, Saconnex. voilà. Ouais, au Je Grand faisais, Saconnex. voilà, je faisais chaque vendredi la prière là-bas. Ah ben, je suis allé de Lausanne à Genève pour faire la prière du vendredi. Ouais, t'étais au Grand Saconnex, ouais, bah ouais, je connais, ouais. Voilà, Bah ouais. alors, Pourquoi t'as quitté il y a longtemps là-bas, la Suisse? Oh, c'était au début des années 90. Alors, Ah ouais, d'accord, ok. ça fait plus de 32 ans que j'ai quitté la Suisse. Ah, Et ah ouais, j'ai ah bien ouais. aimé Lausanne, franchement, parce que j'ai Non, Lausanne, travaillé, c'est bien, c'est tranquille, hein, c'est tranquille, Lausanne. C'est plus, maintenant, c'est. j'ai travaillé à Montreux Jazz. Ah oui, bah oui, t'étais dans le Valais, toi, t'étais de l'autre Voilà. côté, ouais. Je faisais de la publicité et tout, alors j'ai travaillé Ouais, pour t'étais Montreux vraiment, Jazz. ouais, là, t'étais dans le Valais, ouais, je vois, Voilà. bah, je connais, je connais. Ouais, bah, ouais. Vichy, Ouais, c'est donc, Montreux, jusqu'à Sion. Mais je faisais la publicité là, alors j'étais partout en quand tu Suisse. dis publicité, c'est quoi? Tu posais des panneaux? Tu faisais quoi, en fait? Bon, je faisais la distribution. De la publicité, tu sais, parce qu'avant, il n'y avait pas des réseaux sociaux comme aujourd'hui. Oui, tout ce qui est Alors, électronique et tout ça, oui, voilà, je on comprends. était obligé d'aller chez les hôtels, partout. Ouais, tu faisais, ouais, les panneaux publicitaires, Voilà, ouais, pour d'accord. faire des publicités. On était partout en Allemagne, même on était en Allemagne, le sud de l'Allemagne, à Freiburg et tout. À Fribourg, ouais, Fribourg, Alors, on ok. était partout, en Suisse, là, côté italien, côté allemand. Ouais. Ouais, d'accord. Et t'as quitté parce que t'aimais pas la Suisse ou t'as quitté parce que Non, c'est parce une qu'ils m'ont question. pas donné les papiers. J'ai perdu parce que Ah, c'est compliqué, hein. parce qu'avant, j'avais pas besoin de visa, mais alors il y avait de obligations de visa. Et moi, j'étais trop jeune. J'avais de possibilité de se marier avec, je sais pas, une vieille ou quelque chose. Mais je voulais pas. Et Ouais, c'est compliqué. j'avais une copine en Suède. Alors, je suis quitté pour aller chez elle. Ouais, c'est compliqué ici. Attention, c'est très très Ouais, compliqué. c'était difficile parce que là, il y avait Compliqué. beaucoup des étrangers qui commençaient à venir en Europe, là. Ouais, c'est ça. Et Non, alors, non, en Suisse, t'as pas les papiers comme ça, comme tu veux, hein. Attention. Oui, C'est mais pas, c'est très. j'ai bien aimé la Suisse, là, franchement, hein. Ouais, après, c'est une question de mentalité. Il faut aimer, tu vois. Il faut aimer, tu vois. Ouais, bah, c'est tout. Bah, voilà, c'était juste cette Merci, mon question-là, ami. mais C'est un je beau voulais te pays, poser. la Suisse, franchement, hein. Non, c'est très beau, c'est très beau, c'est très beau. Oui, C'est très beau. les montagnes à Sion et tout, alors, pour faire le Ouais, Sion, bah, Gesta aussi, c'est pas mal. Je sais pas si t'as déjà été à Gesta, tu vois, c'est pas mal aussi, tu vois. C'est magnifique, tu vois. Bah, vas-y, bah, non, Merci, c'était mon juste cette ami, hein, question-là. merci. Merci. Vas-y, allez, salut, Mio, salut. الحمد لله على bon اللي ما شافونيش اليوم صحيتوا جماعة، bien sûr حوزوني واليوم تعرفوا باللي قيمة je sais pas لا كاش واحدين من تاوعنا سجلوا. Il insulte عادلة ميهوب toute la journée. Qui insulte عادلة؟ هذا la Suisse. Ah bon, il insulte عادلة. Ah, je sais pas. Habite à Champel mais Montreux en Valais. C'est pas واش راك تقول ميرو. C'est pas اليوم انا ما نعرفهاش هذيك mais je pense باللي معرفة يعرفوها هذيك الممثلة وانا عشقت في الممثلة l'actrice ريم هاي يسموها ريم، oui mais اللي بغى يولي ملحد نيكمو، اللي بغى يولي مسلم نيكمو، اللي بغى يولي كافر نيكمو، اللي بغى يولي يهودي نيكمو، واللي حاب يصلي نيكمو، واللي حاب باي باي. يدير انا درت لك ال bloc ها خلاص من اليوم ما تزيدش تدخل هذا ال live هذا. هاي. غير سب غير سب يعني درت لك ال bloc حبيبي يعني وليت sans pitié. Oui ريم تاكوشت واش شنو تاكوشت؟ Oui هذه ريم واش يسموها ريم كيفاش؟ ما je connais pas, انا j'ai jamais vu هذه كيفاش يسموها ريم كيفاش يا ملكة؟ ريم كيفاش؟ Mais c'est pas vrai كيفاش يسموها ريم كيفاش يسموها؟ ريم تاكوشت تاكوشت اسم قبيلي هذا ولا شاوي؟ ياك تاكوشت اسم قبيلي هذا ولا شاوي؟ تاكوشت تعداش رايك؟ Ah bon, kabyle. Ah ok, oui تاكوشت je pense بلي اسم قبيلي ولا شاوي بالك شاوي ها une kabyle née. Ah ok خلاص هيا قالها سليم. Oui السلطه الدينيه واعره واعره. قالت في ال début عجبها كلامي وكلش bien sûr عجبها كلامي في ال début سمعتني كاع mais كي حطت عينيها في الشاط bien sûr السلطه الدينيه اللي قلت لكم عليها. Pourtant انا ما قلت والو ما قلت والو حاجه اخرى تاع posé ت لها غير question تاع يعني كيما يقولوا منطقيه عقلانيه ما قلت لها علاه عطيتها un exemple و c'est vrai هنايا par exemple les acteurs كي يديروا les films toujours هادو les minorités كاع représentées, même les grands films اللي كانوا nominés وكلش تلقى فيهم par exemple une famille pakistanie parce que الباكستانيين هما الجاليه المسلمه الكبيره هنايا تلقى par exemple famille pakistanie ولا تلقى الخير تاعهم ولا حنا non حنا راك تعرف حنا مسلمين يا اخو مسلمين واللغه عربيه en général تلقاش فيهم par exemple فيه منوع تلقاهم pourtant حنايا عندنا تنوع ثقافي دين ربي بهذاك التنوع كانوا يقدروا يربحوا des prix internationaux. في فيلم، ويولي معنا تكنولوجيا، كاين les textes. معليش انا نسمع دوك، انا نشوف فيلم بولندي، نشوف فيلم مانيش عارف انايا partout برازيلي، ما نفهمش البرتغاليه، mais نشوفو parce que كاين texte. وين راه المشكل؟ كيما حنا par exemple واحد يهضر الشاويه ويديرو texte بالعربيه، واحد يهضر بالقبيليه تاعو، par exemple تكون عائلة قبيليه ويهضر ويديروا texte بالعربية باش يفهموا الاخرى نتاعنا، même الجزائريين يفهموا اللغة نتاعهم. ما كاينش هذه، وهذه الاقلية العرقيه. ثاني الاقلية الدينيه، par exemple اللي حنا هنا في الجزائر، on sait maintenant، ما دوك ما عندهم ما يخبوا، رانا au moins سيدي كاع الا بغينا نسمعوا لهم رانا au moins 10%، au moins رانا 10% اللي ما نتبعوش هاد الديانه. بصح علاه ما عندناش؟ Bien sûr ما قدرتش تجاوب وخافت، ومن بعد شفتوا الشاط وطلعوا كلش داروا لها الوسه. وانا هذه على قلت لكم، c'est pour ça on a décidé باش نضحوا باش نديروا هذه الخدمه. C'était pas parce que حنا بانت لنا وما كاش عندنا قاعدين فارغين شعور وكلش وبانت لنا نهضروا في الاسلام. Non، الظلم الظلم الظلم، لازم تكون منافق. ونتحداكم انتم واحد فيكم يطلع يسي، لازم تقول لهم انا مسلم ويخراو عليك. Autrement ما تقول لهم بصح كنت بغي انت ما تكونش منافق، تقول لهم اودي انا ماشي مسلم، algérien كيفكم، راني حاب نقصر معكم، ما يحوزوك. ويش خصنا؟ عادي عادي عادي، c'est pas grave. Bon، انا حبيت نوصل لهم الفكره، انا je suis pas bête، اللي يعرفوني هنا على بالهم على طلعت. C'est juste ça باش نوري لهم باللي voilà l'Algérie هذاك الوقت نتاع بكري نتاع فقط للمسلمين هذاك، ولا تاع العرب والمسلمين، ولا ما كانش، خلاص هذاك كملنا منه. Mais c'est incroyable incroyable كيفاش ردت الفعل. Est-ce que انا تفاجات؟ Bien sûr non. انا j'ai profité باش نهضر، heureusement خلاتني هضرت، parce que ما كنت نقارع من طولت. هذيك اللي كنت تهضر تماك اللي قالت لك احنا بلاد مسلمين، الاكثرية مسلمين، ولازم الفيمات يكونوا على هذا القرى تاعك. عبادها كيفاش دايرين، عايشه في اوروبا، يدينا ربي عايشه في اوروبا. ما خلاتنيش نهضر، انا قلت خلاص دوك تفيق لي يكتبوا لها في ال chat، mais heureusement ما كتبولهاش حتى كي بديت نهضر باش دخلوا. هذا هو الدين، هذه هي السلطة الدينية على بها هذه، وهذه اللي خلاتني أنا، هذا هو المحفز الرسمي اللي خلاني بديت نهضر في الدين. Franchement كي دخلت عندها 4 ولا 5، كي دخلت وحدين، قلت لهم انا طلعت عندهم، قلت لهم ماشي مسلم، كيفاش داروا لي؟ قلت لهم ماكمش حابين، قلت لهم ماكمش حابين، درك نوري لكم، دوك نعفس لكم على دينكم، دوك بالسيف عليكم تولوا تقولوا لي غير وحدك، كيما قالها جا، كيما دار مع les musulmans، عيطوا له، il était obligé parce que نكحهم في فرنسا. La même chose انا تاني غادي يولوا درك واحد الوقت جاي يقول لك غير واحد ارواح حكي معنا غير l'essentiel، ما تسبش، غير اهدر معنا بشويه. انت تروح جزائري تهضر معاهم باحترام، تقول لهم انا ماشي مسلم، يحقروك ويهبطوك وكلش. ما يحقروكش وما يحقروا رواحهم، parce que بكل بساطة هذا هو الاسلام. والمشكلة كي يهبطوك يبقاو يهضروا، يقول لك المسلم، يقول لك الاسلام دين، يقول لك احنا نحترموا الديانات الاخرى. او ايه طلع سيدي، راهم هنا شحال؟ راهم 400 واحد، دوك تولي 2000 1000. طلعوا لي كاش مسلم هنا ناقشوا ولا صح الاسلام يتقبل الاخرين. كيفاش الاسلام هو ملي تقرا، ملي تبدا من سورة الفاتحة هو يسب في الديانات، يسب في الاشخاص، وتقولون الاسلام ي respecter les autres religions. انا قلت هذه directe، الفيلم الجزائري عمره لا راح يرقى، راح يبقى toujours في العالم الثالث، parce que ما فيش تنوع، ما فيش، parce que ما كاش la liberté d'expression، ما كاش، ما تقدرش تخرج الطريق. Je sais بلي كاين des acteurs راهم حابين يخرجوا كلش، ما كاينش la liberté d'expression، ما تقدرش. تشوف les films partout كاع في ال monde تلقى فيهم التنوع تاع الثقافات نتاعهم، تاع العرقيه، كلش. احنا مختصر على هذيك، و même la femme elle est obligée باش ايش كيفاش داروا لها وقال لها الراجل. ايوا راني ن vérifier هذاك الفيديو لا تاع الفوزان باش نحطوكم، parce que je sais pas، لازم ن vérifier ها، parce que جاني سمعت الصوت وسمعت لسانه كيفاش اخرى، je me doute. Oui كاين كلام قالوا، mais je me doute راهم je pense الفيديو شوية manipulé، c'est grave هذاك الكلام اللي قالوا. Oui مومو. Bonjour Mihoub. حبيبي مومو، واش راك؟ Ça va et toi? Bien. Juste, je voulais dire juste une chose, Mihoub, je suis pas venu pour te contredire. Juste, les gens qui t'insultent ta mère, là, pardon, hein. Si ta mère elle est décédée, paix à son âme, برحمة, que le bon Dieu lui fasse miséricorde, إن شاء الله. Et franchement, tout ce qui t'insulte, voilà, عليهم. Je suis musulman, hein, et ça me dégoûte. Depuis un moment, Tu t'insultes, tu insultes, qui m'insulte? Ouais, j'insulte ce qui t'insulte, ouais. والله. Oh putain, merci, merci mon ami. Non, moi je suis contre toi, mais je t'insulte pas, moi, jamais je t'insulte. Oui, je t'ai pas dit Je ça, suis. Mais moi t'as insulté les autres, c'est la même chose, mon ami. Ouais, Parce que mais allez, moi, c'est il pas grave, je m'insulte les insulte, c'est pas grave. Moi, je veux pas qu'on m'insulte ma mère, elle est plus là. Donc moi, je veux pas, j'aime pas qu'on insulte les mamans. Mais Momo, Momo, calme-toi, mon ami. Ces gens-là ما راهمش يسبوا في يما. Ils insultent pas ma mère. راهم ينسلتوا في الدين تاعهم، في القران تاعهم، راهم ينسلتوا في الذكاء نتاعهم، في العقل نتاعهم، parce que ma mère ماتت خلاص، ما راهمش يعايروا فيها. C'est juste des mots راهم خارجين، c'est tout، هذا ما كان. Non, mais c'est bien que tu le prennes comme ça, Miho. C'est bien que tu le prennes comme ça. Mais moi, ça me dégoûte. J'aime pas les gens qui font ça. Moi, tu veux discuter, on discute. On n'est pas d'accord, on n'est pas d'accord. Si tu veux, on boit un café ensemble, on boit un café ensemble, mais de là à venir t'insulter ta famille ou quelqu'un de ta famille. Est-ce que c'est vrai ce que tu dis ou bien juste quelque chose que. Est-ce que ça te dégoûte si إلا عطيتك دروك بلي le prophète والله، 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 ça me dégoûte. Est-ce que même si le prophète, même si Allah l'a fait, même si Allah l'a fait. Non, mais Mihoub, tu m'amèneras pas sur ce chemin. Non, mais Mihoub, justement, non, parce que moi, je viens هذا juste. يسموه l'hypocrisie. أنا ça me dégoûte parce que c'est Allah qui le fait, c'est le prophète qui le fait. هنايا ça te dégoûte pas. Mais c'est un être humain qui un être humain, il peut مانيش عارف انا راه غلط. Peut-être ما عندوش هذاك ال niveau اللي يسمح له، هنا ça te dégoûte. Mais quand Allah il le fait ça et il fait ça, alors ça te dégoûte pas. La même chose, si le prophète il le fait, ah non, mais c'est pas vrai. Ah, il veut Non, pas. mais est-ce que tu as entendu le prophète ولا Allah, سبحانه وتعالى, dire insulter les mamans ou insulter les. Oui, oui, Allah il insulte Walid ibn Mughira, il insulte les individus. Il lui dit, comment on dit, متكبر، اه راحت لي دين ربي. Enfin, المهم ميهوب. Non, comment on dit? المهم، tu vois, moi je crois en Allah. Bon, Je crois en Allah, son il dit à messager. quelqu'un fils de pute, alors, Non, moi je dis pas fils moi je ça c'est un ah, truc oh, qui bon, m'a merci. toujours dérangé, tu vois, tu peux m'attaquer Mon moi ami, Allah, personnellement. Allah, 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 le plus grand, il dit à Walid ibn Mughira, arrogant, fils de pute. Quand Allah il dit ça, le prophète صلى الله عليه وسلم يقول لك من تعز بعزاء الجاهلية فأعظه بهن أبيه ولا تكنوا. يقول الماعز أنكتها يا ماعز. أنت كي عندك الله والرسول فهمهم خمجين، bien sûr كي يتبعوهم تجيهم normal. انا ما نهضرش على الناس، انا شوف، انا les êtres humains هادو des gens راهم غالطين، ما يعرفوش، ما كاينش مشكل. Mais quand un Dieu اللي الناس تحط راسها في الارض ومؤخرتها في السماء باش تعبدوا وتخافوا وتخاف عذاب القبر، اللي insulter les individus، اللي insulter les religions، كل حاجه تتحرك، اللي يتنمر هنا اللي c'est grave، مومو حبيبي. Là, il faut que tu te poses des questions. C'est pas encore les êtres humains, parce que c'est facile باش ناتاكو les êtres humains. انا jamais تشوفني هنايا هم يسبوا فيا، mais ما نعطيكيهمش ولا نسبهم. ما نسبهمش. Parce que مساكين هادو، هادو des êtres humains يغلطوا. Non, mais l'insulte, c'est signe de faiblesse, Mihoub. Oui, pourquoi Moi, tu acceptes les insultes Allah et Mohammed, tu acceptes pas les insultes des êtres humains? Ouais, non, mais tu vas chercher des trucs que sûrement ils n'existent pas. Parce que toi, tu crois même pas que Mohammed il a existé, tu crois même pas qu'Allah il existe. Alors pourquoi tu. Ah, ربي ربي, justification. Tu vois, voilà. De quoi? Non, mais moi, je crois. Je crois, mais je crois pas qu'Allah il a insulté les gens. Oui, Allah, c'est pas ça. Allah, c'est pas ça. Donc toi, tu vas chercher des hadiths qui sont vraiment faibles, Moi, qui je te ont, dis un ils ont. verset coranique et toi, tu me dis verset. Allez, vas-y, dis-moi le verset coranique, dis-moi le. عتل بعد ذلك زنيم. Allez voir le تفسير تاع الشيخ ابن كثير. Voilà. Et la traduction de ce verset, c'est quoi? C'est arrogant, fils de pute. Non. Oui, Non, non. Oui, bien sûr, ça te choque parce que c'est. Non, ta القلم traduction سورة القلم 13. ta traduction de كفار. Toi, en tant que mécréant, tu traduis ça comme tu as envie. Mais jamais de la vie, ça veut dire ça. Mais je te Tu mens, donne là. la source que تفسير ابن كثير. Non, mais Ibn Kathir, moi, je crois pas à Ibn Kathir. Non, bien sûr. Pourquoi? Ah, oui. ابن كثير لا يمثل الإسلام، الرسول لا يمثل الإسلام، الله لا يمثل الإسلام. Bien sûr, mon ami. Parce que c'est. Quand il dit تبت يدا أبي لهب وتب, je sais pas, un Dieu qui a créé ce monde-là, alors il مش عارف أنا, il insulte أبو لهب et بعدين il se moque de sa femme. هنايا تاني ابن كثير قال non, هنا t'as pas besoin ابن كثير. هاي هنا في الاخرى نتاعك كيقول لك يلهث كالكلب على اليهود، كيقول لك يحمل اسفارا كالحمار على les juifs، كيقول لك غير المغضوب عليهم ولا الضالين، كيقول لك كالانعام قردة خاسئين. يقول لك قردة خاسئين على اليهود والنصارى، يقولها direct. هذه ثاني ابن كثير، هنا ابن كثير ما قالهاش، الله راه يقولها لك. Ouais. راهي Ah, facile ce avec qu'il a dit Allah, des mots c'est arabes. clair. C'est clair. Toi, moi, ce qu'il dit Allah, c'est comme des paraboles ou pour dire des gens que c'est des حمار. C'est pas grave de dire qu'un mec c'est حمار. Tu vois ce que je veux dire? Est-ce C'est que, pas une est-ce que insulte. tu peux dire que Allah est حمار et الرسول Non. حمار? Non. Pourquoi pas? Non, pourquoi? Non, je dirais pas que Allah c'est حمار. Si c'est pas un insulte, bah dis Allah et الرسول حمير. Non, mais non. Allah, c'est le créateur. Il a le droit de traiter Mais c'est sa pas mon création de créateur, حمار hein, c'est s'il a pas- envie. Mais moi, la création, elle traite son créateur de حمار. Non, ça n'existe pas, ça. Ah, merci, merci. Bah, Merci écoute, mon ami. bonne journée quand même, hein, Miho. Merci mon ami, merci على ال support. Porte-toi bien. Ciao. Merci. واعرة الحقيقة، على بالك. oui، واعرة كي تكون يا ولدي. أنا لا أجامل أحدا، لن ولا ولن أجامل أحد. الله نجيس، oui، الله خلقني. صباح الخير. صباح الحب. واش راك، لاباس؟ لاباسات. الحمد لله. mais بالبارح سمعتك تحكي على، قلت باللي راك tu crois كاين créateur، لا لا؟ إن شاء الله بربي. ها؟ إن شاء الله بربي. ولا ما تمنش كاع تايا؟ أنا نامن. لا لا، البارح قلت لهم باللي كاين اله بصح ماهوش هذا تاع الاسلام. Oui، قلت لهم باللي كاين اله بصح ماشي، oui bien sûr، انا مانيش ملحد. هي justement الا عندك شغل تبين، بالك ما تدريش كش ما عندك des arguments باش تقنعنا بهذا الاله ما تاعك. عنديش، قلتها. لو كان انت سمعت غير الحاجه اللي عجبتك، قلت لك باللي انا في هذا المجال agnostique، ça veut dire ما عنديش ادله. قلت لك نظن انه كاين قوه وراء هذا الشيء هذا، ولكن لا يوجد دليل، وما كان حتى واحد عنده دليل. انت عندك دليل؟ كاين force وخلاص. ايه هاي d'accord، يعطيك الصح، صحيت. Ça y est، ça y est ريتال، non non non، ça y est. ليش عندك اللي يحب يطلع يطلع. اليوم رانا فاتحين الكل، اي وحدين، حتى الكفار لهم الحق. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم. سلام خويا. رحت للتفسير تاع الآية تاع ابن كثير عتل بعد ذلك زنيم. والله تفاجأت كثير، يعني خلينا نقول كلام المسلمين تفاجأت. ما رأيت أكذب من الملحد ولا اللي يدعي الربوبية. ما شفتش أكذب خلق من الملحد والربوبية. دخلت تفسير ابن كثير الآن، دخلت تفسير ابن كثير تكلم في هذه الآية باستشهاد أيضا من تفاسير الصحابة أيضا. قال باللي هذا قال فيه والجحود واكول، وما ذكرش انه هو ابن كذا وكذا. لكن علاش تكذب على الناس؟ يعني على الاقل دافع على وجهه نظرك ماشي بالكذب. انا دخلت هذا ودخلت ابن كثير. والله. هذا ودخلت ابن كثير، والله العلي العظيم هذا دخلت ابن كثير، تفسير ابن كثير، آية عتل فهو زنيم بعد ذلك زنيم. قسما بالله الذي خلق الناس لهم هنا يدك هنا يدخلوا دوك جوجل يكتبوا تفسير ابن كثير، ما فيش الكلام هذايا. علاش تكذب على الناس؟ دافع على وجهه نظرك يا اخي، على الاقل باسمه بالصدق يا اخويا، ما تكونش كذاب. سبحان الله وبحمده، هذوك اللي مجرد علاه تبهدل فيا اخويا؟ علاه تبهدل فيا قدام الناس هكا؟ والله العظيم لا حشمتني يا اخويا. ماشي قريت تبهدل يا اخويا. شوف، انت تقول طلع لك النص، انت تقول طلع لك النص، طلع لي النص يا اخويا قدام الناس. بهدلتني يا اخويا، والله العظيم لا بهدلتني يا اخويا. مانيش عارف، لا دقيقه اخويا، والله لا بهدلتني يا اخويا. علاه تبهدل فيا قدام الناس كيما هكا وانا انسان عاقل وكلش؟ علاه تبهدل فيا كيما هكا؟ وبسم الله. آية عتل بعد ذلك زنيم، الدكتور، هنايا كاين تفاسير مختلفة، كاين السعدي، البغاوي. تفسير ابن كثير. اغلق المايك، اغلق المايك باش ما نهبطش. نروحوا لابن كثير bien sûr، نشوفوا. صحيح الجموع الممنوع. دوك نشوفوا الامام احمد، دوك نهبطوا نشوفوا سيدي، ما كاش مشكل. Est-ce que نلقاو واش يقول عليه شكون ابن الجرير. دوك نحوسوا حتى كنوصلوا للزاني. فقال البخاري عن مجاهد: رجل من قريش له زنا مثل زن مشات، ومعناه انه كان مشهورا بالشر كذا. ونروحوا لتحت واش نلقاو؟ موجود دكتور خالد راكب حبسوا داعي الفحش اللئيم. ثم قال ابن العباس دوك يعرفوا ويقال هو الأحسن بن الشريف. دوك نروح نحبسوا. قال عن أنه زعم أن الزاني من ملحق النسب. وهو واش قال؟ عتل بعد ذلك زاني الملصق بالقوم ليس منهم. واش معناتها هذا؟ ايه. دقيقة تشوف. وماذا قال؟ اسمع ونكملوا. عن أبي حاتم حدثنا أبو سعيد يعني علم الأثر، سئل عكرمة عن الزاني قال هو ولد هذا في ابن كثير. في ابن كثير. ايش ابن كثير؟ هذا ابن كثير. سمعتوا واش قال ولا؟ انا عطيتك زوج امثلة. ابن العباس، معليش، ابن العباس حبر الامة اللي وصل عليه الرسول، ابن العباس اللي قال لك اللي كان كتب القران، راه يقول لك الواحد الملحق بالقوم ماهوش منهم، يعني الفرخ اللقيط واحد ماشي من القوم ملحق بهم. والتفسير الزوج انه ابن الزنا ولد القح، هذا راه في ابن كثير. كي تكمل خليني نتكلم. ما كي كملت باش نهضر معاك. اهضر معايا. دوك نبين لك بلي انت انسان مدلس على الناس. وشنو هذا؟ دوك نبين لك بلي انت انسان مدلس على الناس. لا يدخل الجنة، اسمع، وهنا راه يجيب لك الحديث كذلك حتى يتماشى مع ولا يدخل الجنة ولد الزنا، وفي الحديث الاخر ولد الزنا شر الثلاث اذا عمل بعمل ابويه. هذا est-ce que هذا ميهوب كتبوا، هذا الملحد كتبوا. اذا لا سنة شوف، ما تنساش اذا عمل بعمل ابويه. واش مكتوب هنا؟ واش كاتب ابن هذا الكلام هذا تاع ابن كثير ولا شكون؟ تعمل دوك نبين لك انت انسان مدلس. Est-ce que هذا تاع ابن كثير ولا ماشي ابن كثير؟ ايه هذا ابن كثير هو اللي يتكلم، هو اللي ينقل هذه الروايات هذه. ابن كثير هو اللي ينقل الروايات هذو. بصح ابن كثير شحال من رواية نقل؟ احسب شحال من رواية نقل وشحال من تفسير نقل. معليش est-ce que ابن كثير، معليش سؤال تاعي est-ce que ابن كثير قال في هذه الرواية انه الزانيم هو الملصق بالقوم اللي مشي منهم. انا سؤالي هل ابن كثير كم ذكر من كم ذكر؟ Bon غادي نهبطك. شوف الا تهضر بزاف تغلبني بالهضره. مازالك تهضر قولي باش تقول اعتذر نحشم، قولي باش تقول اعتذر نحشم، نعري فيك كيما هكا ونحي لك في السليب. وما تحشموش يا دين ربي، ما تحشموش. لا حول ولا قوة، يعني ما تحشموش، نحي لك في السليب كيما هكا وما تحشمش ومازالك تهدر. قولي باش تقول لهم اعتذر، وعلى باليش غادي تقول. شوف غادي نقول لك حاجة، انا ما يهمنيش انه واش قال ابن كثير. Est-ce que ابن كثير مكتوبة في ابن كثير، est-ce que مكتوبة ملحق بالقوم هو ماشي منهم، يعني اللاقيط، وقال ولد الزنا. Est-ce que قال هذا الكلام؟ نعم قالوا، نقطة الى سطر. نعم انه قال كلام اخر، نعم، ولكن واش دخلني فيه؟ كي تقول انت تكذب وما قالش ولد الزنا وكلش، على الاقل كنت تكون صادق كيما انا، تقول لهم نعم قال ولد الزنا، ولكن كاين تفسير اخر كيما نفس الشيء، كيما الايه نتاع لما تحرم ما احل الله لك، لما تحرم ما احل الله. يعني جاي هنا تكذب فينا، ولي باش قلنا ابن كثير كذاب لانه ذكر في التفسير تاعو، وماشي غير ابن كثير، انا غادي نجيب لك الشيخ الفوزان وعلماء المسلمين. الزنيم هو ابن الزنا، زنيم زنيم. ما تحشموش يا دين ربي حتى نعرفكم السروال وقاعدين. الا كاين مشكلة ماشي انا نهضر مع ابن كثير، على بالكم اش بغا يقول لكم؟ بغا يقول لكم انا ما يهمنيش، انا est-ce que كاين ابن الزنا ولا ما كاش. استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله. Bon، شكون اللي حاب يطلع؟ Bon، كاين بزاف حابين يطلعوا. Cuisine لطيف، هذه حابة دير publicité هذه. Oui، سلام. الو. سلام سلام، الو. الو خويا. واش راك، لاباس؟ نحمد الله ونشكره. الحمد لله. المهم انا لاحظت باللي شوية انا في هذه الحصة اللي راك دير كاين شوية كلام زايد، ويعني الحق لازم يكون الكلام نظيف وما فيش الشتم لا من جهتك ولا من جهة المشاركين. يعني كي الله يقول متكبر ود القحبه، الله لا. يسب ولا ماشي يسب؟ لا اسمع، لا شوف، انا ماذا بيا على كل حال عليك انت عندك شوف، حق. الا ما عجبكش الحال غادي نقول لك حاجة، احنا نهضروا واش قال الله، معليش، احنا نهضروا واش قال الله واش قال الرسول. اسمع اسمع، قال الله على كل حال. دقيقه، شوف، دقيقة دقيقة باش نزيد غير هذاك، دقيقه، اسكت شوية باش الاخ اللي قال لك باش نروحوا ثاني باش نقول لكم معلومه، الناس الجدد، parce que هذاك الناس اللي طلع عندي هادو، مانيش نهضر معك خويا، اسمح لي دقيقة فقط. لا تفضل تفضل خويا تفضل، انا معايا ماذا بيا تكلموا فيها. معليش، من فضلك تسكت شويه، شكرا. جماعة اللي يحب يروح يشوف تفسير البغاوي نفس الشيء، نفس الشيء، راه ود القحبه، الله راه يقول الوليد بن المغيرة نفس الشيء، وهو الداعي الملصق بالقوم وليس منهم، وابن العباس وهو الداعي في قريش وليس منهم، اللي يحب يعرفها باش تفهموا ماشي كلامنا هذا. يعني كاين بزاف اللي راهم يقولوا هذا الكلام، ماشي غير ابن كثير. ما تجيش عندي انا تقول لي الا حبيت دير هذا الشيء روح عند البغاوي وابن كثير قول لهم علاه كتبتوا. قلت لا لا لا، انا ما رانيش نهضر معاك خويا، est-ce que راني نهضر معاك؟ راني نهضر مع الناس اللي من تحت، ما قلتلكش انت كاع. اسمح لي، صح، تفضل. مش عارف ما يقدروش يسكتوا. تفضل خويا، واش حبيت تقول؟ يلا. انا على كل حال يعني انا كويس نشارك هذا، ولكن يعني ان الله يسب. الله على كل حال انا ما عنديش معلومة على هذا، المولى عز وجل ما يسب. الرسول يسب، الرسول يقول لك لا لا لا، المولى عز وجل ما يسبش والرسول ما يسبش. معليش، انت جزائري امازيغي ولا؟ نقولوا امازيغي. معليش، واش رايك واحد امازيغي من هادو اللي معنا مسلم يفتخر بجدوده؟ معليش، ما فيش مشكل. ما فيش. Bon، الرسول صلى الله عليه وسلم، لا. شوف دقيقة باش ما تقوليش، اسمع معايا دوك بلا ربي، دقيقة، بارك الله فيك خويا، غير اصبر معايا. ايوا، دقيقة الله يخليك، اسمح لي، اسمحوا لي يا جماعة، normalement ما عنديش الوقت mais je suis obligé. معليش، يزيد فضلك خويا، يزيد فضلك اخويا على الاخلاق تاعك ولا الصبر تاعك معنا. شوف الحديث هذا، راك تشوف ها موجود، حديث صحيح، ما فيش يعني شك ولا حكم الحديث. لا يقول لك اذا رايتم رجلا يتعزى بعزاء الجاهلية فاعظوا به النبي ولا تكنوا. نروحوا نشوفوا الحديث واش يقول الرسول في هذا. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: اذا رايتم الرجل يتعزى، اي انتسب بعزاء الجاهليه، والمعنى انه ينسب نفسه لأنه افتخر بابائه واجداده من اهل الجاهلية، فاعظوه بهن، اي اشتموه. وفي الامام احمد امام الائمه: فاعظوه بهن ابيه، والعظ اخذ الشيء بالاسنان او اللسان، والهن، الهن هو الزب، بالتخفيف والتشديد كناية عن الفرج، او سبوه وقولوا له اعضض، عض الزب نتاع ابوك، او ايرو، الاير هو كذلك الزب باللغة العربية الفصحى، او فرجي، هكذا صراحه. ولا تكنوا، ça veut dire ما تقولولوش باللغة العربيه، ما تقولوش الكنايه، قولوها له باللغة نتاع اللهجة نتاعو. ولا تكنوا بذكر الهن، اي يعني الاير، بل صرحوا باسم العضو الذكوري، صرحوا قولوا له. هذا الرسول صلى الله عليه وسلم. من فضلك باش ما تقوليش راك تكذب ولا، اكتب رقم الحديث وسقسي الشيوخ نتاوعك ولا روح vérifier، ها هو موجود عند الامام احمد في اسمح لي الملاحظه. انا تفضل. انت على كل حال انا نعطيك واحد المعلومة. ليس كل مكتوب على الرسول ومنسوب للرسول. معليش تسمح لي ولا ما تسمحليش؟ تعرف واش قلت لك؟ معليش قلت لك اكتب الرقم، الا لقيت هذا الحديث ماشي صحيح ما نزيدش نهضر على الدين وما نزيدش نحل لايفات وما نزيدش. لا اسمح لي، معليش تسمع نعاود لك السؤال. راك على بالي راك في تنافر معرفي. اكتب ها هو مسند الامام احمد 21271 موجود عند النسائي، موجود 10812 عند الطبراني موجود هذا الشيء. هذا الحديث في اعلى درجات الصحة هذا الحديث. Alors الان فهمني كيفاش الرسول يقول لواحد يفتخر par exemple بجدوده، كما انا امازيغي نحب نفتخر بالناس اللي كانوا عندنا بجدودنا، يقول لواحد مسلم الا سمعت ميهوب يقول هذا الكلام روح قول له مص ابوك. تقدر تفهمني هذا؟ تفضل. انا لا اظن بلي الرسول صلى الله عليه وسلم يقول الكلام هذا. هذا تدنيس، وهذا تدنيس للاسلام، لان الاغلبية الاحاديث اللي نسبت الى الرسول صلى الله عليه وسلم كلها مدنسه. Bon معليش غادي نسمعوا، معليش على بالي تنافر معرفي مليح. اسمع معايا يا حبيبي، انت راك انسان محترم. غادي نسمعوا اكبر علماء اهل السنة والجماعة، ماشي بكري اليوم. اسمع مليح وركز وما تفتحش المايك تيكمل. تفضل. هذا الشيخ العثيمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من تعزى بعزاء الجاهلية فأعظوه بهني أبيه ولا تكنوا. ما معنى هذا الحديث وهل هو صحيح؟ نعم. أن الألباني قال رواه الترمذي وأحمد. هو صحيح. ومعنى تعزى بعزاء الجاهلية يعني افتخر بالحسب والنسب، لأن التعزية بمعنى التقوية. وقول عضوة بهني أبيه ولا تكنوا يعني ذكر أبيه، يعني قولوا له عض ذكر أبيك. الله أكبر. واضح؟ وأن يقوله باسمه المعروف عند العوام. سمعتوا فهمتوا واش قال الشيخ العثيمين؟ ما فهمتوش؟ اسمع، أنا هذا الكلام مردود من عندي. كلام الشيخ العثيمين هذا مردود من عندي، نسب للرسول صلى الله عليه وسلم. الرسول صلى الله عليه وسلم لا يتكلم الكلام، لا يتكلم الكلام. شكرا يعطيك الصحة. شكرا مسكين. اهلا يا استاذ. Hi. Hi. Ça va؟ والله très très bien. واش راكي عزيزتي؟ Ça va الحمد لله. Ça fait plaisir نطلع معاك ميهوب. Bon, je profite de l'occasion باش نقول لك toutes mes condoléances على la maman تاعك. On te comprend, جزنا كاع عليها. Oui. Courage. هذا واش نقول لك. C'est très très dur. يعني حاجة c'est pas dur لولا، c'est pas dur. Pas ma place. C'est pas dur. انا هاد الصوالح كملت معاهم و je vais très très bien. C'est pas dur pour moi. هذه الحمد لله. هاي très bien, je te félicite. Merci madame، يعطيك الصحة ma chère، و merci على التعزية. Merci, je t'aime. Je t'aime. هيا merci ma chère. OK. OK ma chère. Je suis désolé mais كاين ناس يحبوا يقولوا في القران تاعي، انا نحب نكون واضح باش ما. Oui. ميهوب. Salut ma chère. واش راك؟ Ça va؟ Ça va عزيزتي، واش راكي؟ طلعت بك نعطيك une petite dose d'amour pour t'encourager. Merci عزيزتي، merci ma chère. والله بزاف يراك ميهوب، c'est toujours un plaisir de te voir et t'écouter. خويا يعطيكم الصحة على هاد l'amour و merci beaucoup. On est là derrière toi et vas-y, on t'écoute et enfin, on est à fond avec toi. تهلا في روحك ميهوب. Bon appétit راك تاكل. هيا ما يعطيك الصحة، ماني ناكل والو، راني خدام. Merci ma chère، يعطيكم الصحة. ميرسي ميهوب، تهلا في روحك. يطلع ما كاينش مشكل. Merci. Merci. اللهم زدنا حبا وزدنا ولا تنقص علينا. Allô, allô. Oui سعاد، دقيقه، oui merci. Bonjour. لا مانيش ناكل، قلت لك هذاك السيد الخلع بهذاك الحديث فريدريك سمعته على بالك ما كانش يتخيل يقراها، parce que كون قلتها له غير هكا فمي، قلتها له فمي ما امنيش، بصح مسكين كي شافها وزاد شاف الشيخ العثيمين قال لك انا ما نستعرفش بالعثيمين. هذاك خويا صدمة واعرة تاع الدين. Vas-y سعاد. سالي بصح قال لك ما نستعرفش بالموعد، يروح كدا وكدا المعتيمين. Écoute ميهوب، juste pour te faire un bisou باش نقول لك نحبك، هذا ما كان، une dose d'amour, c'est tout, voilà, gros bisous. يعطيك الصحة والله لا. Bisous bisous. Merci ma chérie، يعطيكم الصحة. اخويا je suis désolé، والله العظيم ما نبغي انا هاد الصوالح، ça fait mal mais en même temps نموت بالضحك. لا راهي طايش اليوم خويا، يعطيكم الصحة قتلتوني. Oui ربا. السلام عليكم. سلام خويا. لاباس ميهوب، ça va؟ Très très bien. الحمد لله. ميهوب، شفت انا فيديو عندك تتحدى، داير تحدي انك تدخل 40% من الجزائريين للالحاد في مده عامين هكذا. ان شاء الله. كاينه هذه؟ ان شاء الله بربي. ان شاء الله. Voilà، انا حبيت برك نعطيك مشاركة برك، انه يعني سبب تخلف الشعوب، ما عرف لا تعرفها ولا، انه مش بالضرورة عقدي. الشيء المعروف انه سبب تخلف شيء، اسمح لي، الشيء المعروف انه سبب تخلف الشعوب هو سياسي بامتياز. يعني est-ce que هذه خفات عليك ولا tu t'es basé على العقيدة برك وخلاص في سبب تنوير الشعوب؟ Oui بصح هذاك الدين هذاك عمي تبون كي راح حكمك من الودنين، راح حكمك بالدين. Non اسمح لي، انت خلطت لهنا، خلطت. واش دخلت تبون في العقيدة واش دخلت؟ نعيم هذا الصوالح. انا سؤالي كان واضح ميهوب، انا امري واضح مفروز. معليش bien sûr. Merci. Bien sûr. يعطيك الصحة، لازم تتبع معنا شوية باش تفهم. شوف. Oui. Moi justement, bien sûr انا مناضل و le but نتاعي هو تغيير سياسي، يعني حاب دولة ديمقراطية، دولة علمانيه، bien sûr راني حاب هذيك، mais باش نوصل لهذيك الشيء انا ما نقدرش ندير حراك. Pour le moment je peux pas faire un حراك، parce que الحراك هذا راح يا اما يخرجنا في حرب اهليه، يا اما يدير مشاكل، يا اما الناس راح يقمعوا يموتوا يدخلوا الحبس. هذا الشيء هذا، نرفد السلاح، ما نقدرش نرفد السلاح parce que نحب بلادي ونحب ولاد بلادي. نغير سياسيا سلميا ما نقدرش، لانه الجزائر دولة ديمقراطيه، ال score نتاعها في l'index تاع الديمقراطي 3.40. الحل الوحيد عندي هو التوعيه، باش نوعي هاد الناس هادو. لماذا عمي تبون باش حكمهم بالسلطة الدينيه؟ هاد الناس هادو اللي راهم هنايا يخصهم خطاب واحد عاطفي تاع عمي تبون، يقول لهم الاسلام في خطر، هذا الخطر، يخرج لك الشعب. كي يكون عندك 40% من الناس هادو اللي واعيين، وماشي بالضرورة يخرج من الاسلام، يقدر يكون مسلم، ولكن السلطة الدينية الاسلام عنده روحاني فقط، ما عندوش اسلام باش يستعمله للسيطرة على الاخر، ولا واحد يستعمل له الدين باش يسيطر له على عقله. هنا غادي يكون عندك شعب واعي، تكون عندك 40% ما تحتاج لا الاخرى نتاعو. هنا راح يكون استجاب، déjà هادو 40% انا متاكد راح تكون منهم من المحيط تاع الرئيس وتاع السلطات وتاع المؤسسات، راح بحد ذاتهم راح يكونوا من السلطه، بحد ذاتهم راح يستجيبوا اوتوماتيكيا للتغيير بلا ما دير الاخرى تاعك. تكون عندك هذه النسبه، لانه هذوك البقر، سمحوا لي مانيش نهضر على الاخرى تاعهم، هذوك الناس تاع باع وتبع يقدروا يكونوا 40%، 30%، ولكن ما كانش عندهم تاثير، ما فقط يتبع برك فقط، هذا ما كان. Mais الان للاسف. Voilà، الان للاسف ما تقدرش، لانه السلطة الدينية اي حاجة ديرها في الجزائر غدوه كنت تهدر débat politique، انا غدوه par exemple انا وانت. ندير معاك débat politique في الجزائر، نقول لك انني حاب المساواة في الحقوق بين النساء، انت واش دير؟ تقول لي قال الله الرجال او تقول لي الرجال قوادون على النساء، انا نسكت نغلق فمي parce que ما نقدرش. كون نقول لك انا دي هذه الايه وروح مسح بها مانيش عارف انا كذا، غادي يدخلوني الحبس، انا انتهيت parce que راك استعملت عليا السلطة الدينية، انا obligé باش نبلع فمي ونسكت. بصح لو كان تكون في دولة وين يكون فيه 40% وانا نعرف روحي بلي نهضر la liberté، انت تخاف ما تجبدليش ايه، parce que كون تجبد لي ايه انا راح نجبد لك هذه الايه اللي جبتها لك دروك نتاع السبان، راح نجبد لك الحديث تاع الرسول، راح نمسح بك الارض. اذا انت واش دير؟ راح تدي الدين تاعك تديه للمسجد ولبيتك وتخليه روحانية كيما داروا les chrétiens، c'est tout. هذا ما كان، هذا هو OK d'accord ميهوب، انا واش حبيت برك يعني باه نتفاهموا في نقطة من base، نديروا ارضية من base باه الامر يتوضح. نعم. نعم. oui خويا تفضل. Bon غادي نهبطك، انا ما غاديش ندير معك نعم، انا انتهيت من التحليل. انا كنت تشوف هاد اللايفات نتاع النخبة الدكاتره، انا كانوا عندي، كنت نحل اللايفات كانوا يطلعوا عندي 17 دكتور. انا هذيك التحليلات les analyses والكلام الفارغ هذا كبرت فيه في السبعينات الثمانينات، انتهيت منه. انا الان في مرحلة عمل انا الخاص، خلاص راني انا في نص الطريق، على الاقل راني انا فهمتك. اسمح لي، انا بربي ولا بلا ربي رايح نلحق هذيك النسبة وراح ندير تغيير. خلاص انا انتهيت من العمل وانا متاكد وواثق. اذا انت من اهل السنة والجماعة حاب تناقش الدين معايا تفضل، اذا انت كافر مرتد احكي لنا قصتك، ما عدا هذا مع السلامه، bye bye، خليني نخدم على روحي. معليش احكي لي امور عقديه، معليش احكي لي في الدين واش مثلا. واش رايك في هذا الكلام؟ هذا الرسول اللي في مخامج يقول لك روح مص ز نتاع الاب تاعك الا كنت انت امازيغي ولا شاوي ولا الاخر تاعك وتفتخر. OK شوف ميهوب، حنا في الدين الاسلامي باه نكونوا واقعيين شوية، الدين الاسلامي نعرفوا باللي كاين احاديث موضوعه، يعني عقلانيا برك معليش ما sans انا نحط لك احاديث بالرقم، بالحديث باللي في اعلى درجات الصحة، بالمصادر تاعو، باللي موجود في عده مصادر، وانت تقول لي كاين احاديث موضوعه. يعني ميهوب ما يعرفش احاديث موضوعه. ميهوب راه حال live، راه عنده des années و des années و des années وراهم يتبعوا فيها ائمة الشيوخ نتاوعك، même سياسيين راهم يقرعوا، غير يغلط يمد حديث ضعيف موضوع. نروح انا غبي نحط حديث ضعيف ولا موضوع؟ ولا كيما قال السيد قبيلات مي قال لي ابن كثير، نروح انا نقول نحط كلام ما كاش منه، من بعد يجيب لي واحد يدير فيها فيديو يقول لهم شوفوا السيد راه كذاب. يعني انا نعطيك مصدر قولي باش تروح تبحث خويا وتحوس واش قاعد تقول لي كاين حديث موضوع، ما نعرفش انا حديث موضوع. الله يهديك اخويا، الله يهديك، الله يهديك اخويا، ان شاء الله بربي. Oui madame، madame سعيدو، مدام سعيدو. Allô. Allô madame. Allô, allô. Allô madame. Bah, pas madame, monsieur. اه monsieur، je suis désolé، سمعت راس. Ah, il y a Mehoub. Oui, Mehoub, c'est juste. Tu m'entends؟ Tu m'entends là؟ ان شاء الله بربي. Est-ce que tu m'entends, ouais, Mehoub؟ يلا bien sûr تفضل. Ah, ok. D'accord. Oui, mais moi, je suis juste monté pour déjà t'encourager davantage pour tout ce que tu fais. Toi, bien sûr, Jacques, Cassius, etc. Et tout ce que vous faites, moi, je vous suis depuis à peu près maintenant 2 mois. Enfin, moi, j'ai jamais pratiquement, comment dirais-je, adhéré à toutes ces théories religieuses, etc. Donc, je suis, si tu veux, je suis un non-religieux depuis pas mal d'années quand même, depuis très très longtemps, peut-être depuis l'adolescence. Donc, c'est surtout pour vous encourager pour tout ce que vous faites, pour la prise de conscience, tout ce que vous dites et vous avancez comme explication, c'est très très intéressant, vraiment très intéressant parce que c'est important parce qu'il y a beaucoup de gens qui connaissent pas effectivement l'islam, qui pensent éventuellement connaître l'islam, mais en fin de compte, bah, et, comment on dit chez nous en Algérie, يخرطوا juste, hein. Donc voilà, c'est surtout. pour te dire ça. Merci حبيبي، يعطيك الصحة. Merci mon ami. Voilà, Mihoub. Merci. جماعة، اللي يحب يطلع معايا فقط أهل السنة والجماعة، parce que مانيش حاب واحد يطلع معايا ويقول لي أنا ما نأمنش بالحديث ولا ما تأمنش بالحديث ولا دبر راسك. أنا فقط نناقش أهل السنة والجماعة، seulement أهل السنة والجماعة، باش نتفاهموا مليح مليح. نعاودها، je répète، فقط أهل السنة والجماعة. اللي ماهوش من أهل السنة والجماعة قارع واحد العامين ولا ثلاثة، ما كاش مشكل، نديرو des débats واحد أخرين. Mais أنا je fais des débats seulement avec les musulmans sunnites. Musulmans sunnites يعني يعتمدوا على منهاج، والمنهاج تاعهم وشنو هما؟ مصادر التشريع الأربعة. المهم. Oui حبيبي، السلام عليكم. كي داير امير، ça va؟ Très bien خويا، يعطيك الصحة. والله القبري كاع راه يفتح لك يا ربك، قبري كامل يا راهي العباد قاعد تفتح لك. قال لك الدعوة راه اللي هو بشرع عنا الديفان والبيرة راه يدور في القباري الليل مع النهار. عبد قديم يا ربك، والله العظيم لا عبد قديم. ايش حفل هاد الخماج يحبوا يطلعوا عندي انا. روح عند قشيحه ولا كاش واحد يطلع كل هذا الكلام هذا غادي يعجبه ويقول لك يا كلش صح عبد. Oui ميهوب، كي راك داير خو؟ لا باس. غايب bien. Très bien. الحمد لله. Dommage البارح ما طلعتش معاكم parce que كنت حاط تليفون. Bon معليش، راني طلعت déjà deux fois معاك و شغل حكيت quelques parties اللي خلاوني زعما نخرج من هاد الدين، ودروك تفكرت هاد الحاجة يعني بها بغيت ن partager معاك، si vous voulez bien sûr. Bien sûr حبيبي. خاطر كنت في الدار، يعني حكيت لك بلي انا كنت من اهل السنة والجماعه. في الدار عيط لي صاحبي، درنا rendez-vous باش نتلاقاو في الجامع فلاني. هيا وجدت روحي، خرجت من الدار ونعقل كنت صلاة المغرب، دخلنا صلينا المغرب وكاع. كي كملنا جينا خارجين، يا درا نتلاقى ميهوب؟ نتلاقى زوج سلفية مترابطين، واحد رابط في واحد هكا، راك فاهم. انا قاعد مستعجب، زوج سلفية مترابطين. انا قلت بالك عندهم problème، زعما واحد يسال واحد دراهم ولا. À la fin de compte لا، لقيتهم متدابزين على العقيده، يعني واحد تكفيري وواحد اللي يعيطوا لهم مرجئه. يعني كاين واحد الفئة ما تخرجش على الحاكم وفئه هذه تخرج على الحاكم. اي هادو زوج مختلفين في العقيدة تلاقوا وترابطوا. ايا قعدت نخمم، شغل هذا هو le point plus fort اللي خلاني زعما نزيد زعما نخمم باش نخرج من هذا الدين. يعني كي تشوفهم في الصورة تاعهم، لزوج سلفيين، لزوج نسوستاق، لزوج سواك، يعني منهج واحد، ولكن مختلفين في هذا الامر تاع الخروج على الحاكم، مترابطين وكاع. يعني قعدت نقول سبحان الله، عندك هادو زوج مترابطين فقط لانهم مختلفين في العقيده، فما بالك انسان مختلف كليا عليهم في المنهجية تاع العقيده. يعني c'est grave على بالك. يعني يقول لك هذا الدين تاع رحمه وهذا يسيروا ولا تعسيروا، ولكن كي تشوف الواقع تشوف امر كاع واحد الاخر. يعني بغيت نشارككم هذه القصة باش تعرفوا بالي حتى وتدخل تولي من اهل السنة جماعة غادي يربوك على البغض، surtout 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 في العقيدة تاع الولاء والبراء. على بالك قعدت نفهم في العقيدة ما قديش نفهمها، لاخش علاه حنا قراونا على الوطنيه، يعني الجزائري مهما يكون مختلف عليك في العقيدة ياك تجي مع ولد بلادك، ولكن هذه العقيدة تاع اهل السنة جماعة ما تخليكش تخمم بطريقه. يعني انا كجزائري par exemple، انا مسلم وانت ميهوب جزائري كلا ديني، انا كون يجي واحد فرنسي ولا يكون هندي ولا يبغي يظلمك ولا لا، نوقف معاك parce que انت ولد بلادي اولا. ولكن اهل السنة جماعة ما يخلوكش تخمم التخمام. اهل السنة جماعه، كما نقولوا واحد سني سلفي جزائري، كون يجي واحد من الهند عنده نفس العقيدة كيفه ويجي يتعدى عليك وانت لا ديني، يجي معاه هو لانه من اهل السنة جماعه، ثم ما يامنش بالوطنيه. ثم باين passer un message، اي واحد من اهل السنة جماعة ما يقدرش يقول لي بلي انا وطني ونبغي بلاد ونبغي ولاد بلادي. ما تقاتش، ما خش الولاء والبراء هو اللي ما يخليكش تبغي ولد بلادك. بغيت ن partager. لانه هو راه يتبع الدين، مسلم ومسلم. الا كنت مسلم bien sûr، حتى ولو انا كنت مسلم bien sûr، لانه يقول لك الله عز وجل في ايه قرانيه: لا تجد قوما يوالون الله ورسوله، يعني كيف يقول لك؟ لا تجد قوما يوالون الله ورسوله، لا يحبون الله ورسوله، يوالون زعما. هذه الايه نزلت في الوليد بن المغيره، non، في عبيده بن ابي الجراح لما قتل باباه. وبقى زعفان. نزل في هذه الايه، يعني قال الولاء والبراء ما كانش لله والرسول، ما كان لا البوك لا والو، même عمر بن الخطاب في ولده، يعني ما كانش هذا الكلام هذا، يعني الولاء والبراء لله عز وجل والرسول، يعني ما كانش ولاء الاخرى نتاعهم. oui غادي يجيك مسلم يقول لك نعم كاين في سورة لقمان: وان جاهداك على ان تشرك بما ليس لك به علم فصاحبهما في الدنيا معروف، فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. نعم كاين هذا الشيء. ما يجيك مسلم يطبق. est-ce que انا problème تاعي انه كاين ايه هاك وكاين ايه هاك؟ je m'en fous. انا الى الله نتاعك يتناقض في سورة مانيش عارف انا، في سورة الانفال 65 ينزل لك ايه، و66 ينزل لك ايه واحدة اخرى، يقول لهم الان علمت ان فيكم ضعفا. c'est pas mon problème. oui الايه تاع الولاء والبراء في الدين الاسلامي راه واضح، لله ورسوله، ما كاش حاجة. لا علاقة مع الوطنية. oui لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الاخر يوادون من حاد الله. يعني par exemple هنا واحد مسلم ما غاديش يود ميهوب، انه الله قال له هذا الكلام هذا، non، غادي يبغضني ويكرهني ويدير كلش باش voilà، c'est ça، هذا هو الله نتاع الحب تاع الدين الاسلامي. ولا تجوز مصاحبته، زيد هذه. oui المصاحبة اذا كان عنده هدف باش يدخلني الاسلام ولا باش يدير حاجة يقدر، mais الولاء والبراء، عقيدة الولاء والبراء عند اهل السنة والجماعة واضحه، يعني ما لا غبار عليها. بغيت نزيد. الوهله الاولى، رغم انه التاريخ اللي رانا نهضروا عليه دروك من سقيفة بني ساعده حتى عبد الله بن الزبير، يعني ضد الكلام هذا، لانه الاقتتال اللي دار بين المسلمين بحد ذاتهم كل واحد يقول لك فولي طياب. رانا هضرنا على حروب الردة اللي بحد ذات كانت ضد المسلمين. كما المالك بن نويره راه قتلو خالد بن الوليد وقطع راسه ودارو زوجته، راه كان مسلم كيف تزيد مع وزاد فور voilà. قال لك زاد فور له راسه ولا كلاه ولا. oui، ما يهمش، l'essentiel راه قتلوا، راه وقعت ضجه بين علي وعمر. مش غير هذه، راهم يعني ناس مبشرين بالجنه. تخيل تاع عمر بن الخطاب، علي بن ابي طالب من جهه، وعائشة مع حبيبها طلحة من جهه، والزبير يعني من جهه، وقاعدين يعني يقتلوا في بعضهم بعض. ومن بعد جاء ثاني ولد ابو سفيان من جهة وعلي من جهة اخرى. يعني ما هيش حاجة غريبة يعني في الاقتتال. نعرفوا راح نهضروا على الحادثة تاع عبد الله بن الزبير اللي هي كارثه، هي كارثه، ولا حتى بن مروان، يعني اللي كان واحد من الشيوخ نتاع مالك، تاع الامام مالك. نعرفوا من بعد هو اللي، parce que بزاف المسلمين هذه القضية كي يجي الدكتور خالد راح نسقسي عليها، parce que بزاف الناس يقول لك الحجاج بن يوسف كان ارهابي وكان يقتل وكان كذا، بصح ما يتجرؤوش يتكلموا على ابن مروان، لانه هو كان من الشيوخ، من الفقهاء اللي تعلم عليهم الامام مالك. واحد النفاق وواحد الاخرين يستعملوه اليوم حتى الشيوخ تاع اليوم، كلش للتبرير. كيما هذا الاخ هذا كي وصل بلغ السيل الزبا، قال لك انا non، قال لك انا هذا الحديث ما نعملش به. اخويا merci، merci حبيبي، يعطيك الصحة. صحيت ميهوب. merci merci merci. عفوا. اللهم زدنا بطاطا حتى نعمل pommes frites اليوم يا ربي. وهو جانا هذا انس علماء.